سلام سلامتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نشد معكم جوج اصناف اللي هما لي سيجارات والشوسون. اول حاجه اللي غادي ندوز نديرها معكم هي السيجارات. تقريبا مكوناتها كاملين عندنا في البيت، وكمان تقدروا تبدلوا الا كانت شي حاجه ماشي متوفره عندكم. بالنسبه للسيجارات غادي نحتاجوا 450 ديال الكروفات اللي هكا بالحجم الصغير. فيكم تاخذوا الكبيره وتقطعوها عادي، انا خديتها هكا صغيره. عندي شويه نتاع الفيرميسيل اللي مفزقه في المطايب، عندي 2 معالق نتاع القزبر مقطع رقيق، عندي 2 معالق نتاع الزيتون حتى هو مقطع رقيق، عندي معلقه كبيره نتاع الزبده، عندي شويه نتاع بهارات السمك تقدروا تستغنوا لها الدول العطريه اللي عندكم، عندي معلقه صغيره نتاع معجون الطماطم ومعلقه صغيره نتاع الهريسه، وغادي نستعمل شويه نتاع مكعب ماجي. تقدروا كمان تستبدلوه وديروا غير ملح. انا ما غاديش نكثر بزاف لانه عندي الهريسه مالحه والزيتون مالح. عندي 2 معالق صغار نتاع صويا صوص، وعندي الورقه اللي كنشريها انايا هكا مربعه وصغيره كتساعدني بزاف. ودابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. اول حاجه في المقله ديالي غادي ندير هذيك المعلقه نتاع الزبده باش ما تحرق لياش. غادي نضيف عليها شويه نتاع زيت الزيتون، غادي نحاول نذوب الزبده ديالي مزيان، ومن بعد غادي نضيف لها شويه نتاع مكعب ماجي، وغادي نضيف لها هذيك العطريه ديال الحوت، وغادي نضيف بعد ما نخلطهم غادي نضيف الكروفات ديالي باش تشحر ليا مزيان وتقلى في هاد الزبده والزيت مع العطريه ومكعب ماجي. عندي نبقى بحال هكا مستمره في التحريك حتى كتقلى ليا مزيان. بعد ما تشحرات ليا مزيان غادي نضيف عليها الزيتون والقزبر اللي مقطعين قطع صغيره، غادي نضيف عليها كذلك هذيك المعلقه صغيره نتاع المعجون الطماطم والهريسه، وغادي نبقى نخلط مزيان حتى تندمج المكونات. وغادي نضيف هذيك الفيرميسيل ديالي، نبقى نخلطهم كذلك مزيان حتى كيندمجوا كاع المكونات والفيرميسيل كتشرب معايا. غادي نضيف 2 معالق صغار تاع الصويا صوص كما كتشوفوا، وغادي نبقى كذلك مستمره في التحريك مزيان. ومن بعد غادي فاش نتاكد انه المكونات اندمجت معايا كلها غادي نطفي عليها ونخليها تبرد حتى من بعد وندوز ونعمرها. بعد ما بردت معايا الخلطه مزيان دزت عمرت لي السيجارات نتاعي وخليت بعض الحبات غادي ندوز نديرهم معكم. كناخذ الورقه ديالي كندهنها بالزيت كما كتشوفوا، كنجيب الحشوه نتاعي كنديرها في الوسط، وكندهن بصباعي شويه نتاع الدقيق والماء في الاخر نتاع الورقه باش فاش نقلبها بحال هكا كتلصق ليا من تحت، وكنبقى نلوي فيها بشكل عادي. واخر الاطراف كندهنهم كذلك بالدقيق والماء باش كيتلصقوا ليا. غادي ندوز نوجد معكم واحده اخرى. كندهن الورقه نتاعي بالزيت، كندير الحشوه نتاعي. حاولوا تكونوا سخيين شويه في الحشوه باش فاش تاكلوها كتبان، ما ديروش غير شويه لانه الحشوه تكون اكثر من الورقه. كندهن شويه نتاع الدقيق والماء في الاطراف، ومن بعد كنقلب الورقه وكنبقى نلويها بحال هذا الشكل هذا. كنلصقها عاود بشويه نتاع الدقيق والطحين. بالنسبه للدقيق والطحين تكونوا اكيدين انه راه فاش كتقلى راه ما كتطحنش معكم. وكذلك اللي بغى يحلها اللي بغى يديرها في الفران يقدر يديرها بالفران، غير هو قبل ما يدخلها الفران يدهنها شويه بالزبده او شويه بالزيت ودخلها الفران باش تحمر معاه. بزاف القلي كتجي احسن. غادي نبقى هكا كنقلب الورقه نتاعي، وفي الاطراف الاخرى كندير شويه دقيق وشويه الماء اللي هو لصقه، وبهكا كتكون تشكلات معايا السيجار ديالي.
بعد ما ساليت لي سيجارات نتاعي غادي ندوز نخليهم على جنب حتى وقت الفطور وغادي نقليهم. دابا غادي ندوز نوجد معكم الحشوه نتاع لي سوشون ديالي. غادي ناخذ شويه نتاع الفيرميسيل، غادي نضيف عليها بعد ما نحلها كمزيان غادي نضيف عليها بواطه نتاع الطون. غادي ندير غير بواطه، في حالتي الا كان خصني غادي نزيد بواطه واحده اخرى. كما كتشوفوا غادي كنفرت هاد الاول عاد كنديرها عليها، كندير 2 معالق نتاع طوماط سوليس. انا هاد صلصه الطماطم كنوجدها عندي في الدار، الا بغيتو شي نهار نشاركها معكم. عندي 2 معالق نتاع القزبر اللي هو مطحون، ماشي مطحون، مفروم فرم ناعم. شويه نتاع الهريسه، غادي نخلط المكونات نتاعي كامله مع بعضياتها حتى كيندمجوا. هنايا غادي نزيد واحد الباطه واحده اخرى ديال الثوم، لانه الباطه الاولى ما بانتليش بزاف، فغادي نزيد واحد الباطه واحده اخرى، يعني في المجموع درت 2. نتوما على حسب الكميه تاع الفيرميسال غادي تحكموا واش ديروا وحده ولا 2. وخا الا بقات لكم الحشوه تقدروا ديروها في الكونجيلاتور، ما كيوقع لها حتى شي حاجه باش تحشيو بها مره اخرى. كما كتشوفوا هنايا شو سميتو كنخلط الحشوه نتاعي في نفس الوقت. جبت عجين مورق من الكونجيلاتور باش يذوب ليا، انا كنشريه واجد. هنايا بعد ما داب الورق العجين المورق تاعي غادي دابا ندوز نبقى نعمره. اول حاجه كناخذ نحيد له هذا البلاستيك اللي كيكون من ضمن اللور، كندير الحشوه نتاعي، كنحاول نقادها وكنقلب الورقه نتاعي المربى نتاعي بفرشيطه. كنلصق القناه بالضغط بحال هكا، كنتاكد انه القناه صافي راه تلصقوا ليا وما غاديش يتحلوا معايا. غادي نعاود معكم واحده اخرى. كناخذ الحشوه نتاعي كنديرها في الوسط بحال هكا، كنقلب العجين ديالي بعد ما كنحيد ديك الورقه كنقلبه، كنحاول ندخل الحشوه لداخل باش ما تخرجش معايا، وكنبقى نضغط هكا بفرشيطه مزيان حتى كنتاكد انه تلصقات معايا العجينه. وكنديرها في الصينيه اللي غادي تدخل الفران. غنزيد ندير معكم واحده اخرى، كناخذ الحشوه كنديرها في الوسط، كنقلب الورق او المربى نتاعي نتاع العجين المورق، كنقلبه باش كيجيني على شكل مثلث، وكنبقى نضغط بحال هكا بفرشيطه. هذه طريقه سهله وكان الناس كديرها راني عارفه، مي كاين المبتدئات اللي باقي ما كيعرفوهاش بغيت نشاركها معكم. وهكا غادي نبقى مستمره حتى كنكمل الكميه نتاع العجين المورق نتاعي كامله. بعد ما كملت الكميه نتاعي كامله غادي ندوز ناخذ واحد البيضه نطربها مزيان بفرشيطه، وغادي ندهن لي شوسون تاعي بهاد البيضه، كندهنهم مزيان من الاطراف كلها. ومن بعد فاش كندهنهم كناخذ شويه الخليط نتاع الزراره. انا عندي زنجلان حبه سوداء والزريعه، كنرشهم بحال هكا من الفوق، وكندخلهم الفران اللي كيكون مشغل قبل على درجه حراره 180. وفاش كندخل الصينيه نتاعي كنقص النار على المهل، كنخليهم يطيبوا على المهل تاعهم. دابا بما انه قرب عندي المغرب يودن غادي ندوز نقلي معكم هذوك لي سيجارات. كما كتشوفوا غادي نبدا نقليهم.
كما راكم تشوفوا بعد ما تحمروا ليا مزيان غادي دابا نبقى نحيد فيهم ونديرهم في الطبسيل اللي انا مفرشت له الورق باش يتمص كاع الزيت اللي غادي يكون فيه. وفي نفس الوقت الحبه اللي نحيدها ندير في بلاصتها واحده اخرى هكا باش نتسابق مع الوقت. وغادي نتلاقاو مع الشكل النهائي ديال لي سيجاريت نتاعي ولي سوشون اللي انا وجدتهم لهذا النهار هذا. خليكم مع بقيه الفيديو. هادو هما المعجنات نتاعي لي سيجاريت ولي سوشون. بعد ما لي سيجاريت قليتهم وتحمروا ليا وحيدتهم ولي سوشون حيدتهم الفران حتى هما بعد ما ذهبوا ليا. نتمنى تجربوهم وتدخلوا لي رايكم في الخانات التعليقات لتحت لانه كيجيو رائعين بزاف بزاف وسهلين وما كياخذوش الوقت بزاف. وخلوا لي كما قلت لكم رايكم في خانات التعليقات لتحت. الا كنتوا جداد في القناه ما تنساوش تشتركوا فيها وتفعلوا جرس التنبيه باش توصلوا بكل جديد. وكذلك كنخلي لكم رابط نتاع الصفحه نتاعي في الانستغرام كنزل فيها كاع الوصفات اللي كنديرها. بغيت نقول لكم مع السلامه والى فيديو قادم ان شاء الله. باي.